فرمودين يميتوين يا خالد يا كنتي ولا تسقين ميدا شيك سنوا ومريلينو جو غونيني فرح خشيان بزاف بزاف شارك أراونت مزيرتين ودي مزيغن دي مغربي الكل ذاك باريس ذكرى المسيرة الخضراء، ذكرى الاستقلال. كما كنقولوا بغينا نديروا صلة الرحم مع الوجوه ومع الحباب. وكنشكركم كل من ضيفنا وكل من استدعانا باش نشاركوا في هذه التظاهرة الجميلة، وتحية للجمعيات المغاربة اللي كتواجد هنايا في اوروبا بصفة عامة لمزيغ الكل. خاصني خداوني خيال الحاج لا تترخ الزيونه دي تسامح خفيض لي السهراني ضلي غادي اريد الزين كاين لحقاش عول خزين المغرب اتشارك القطعة المرحوم ترحم ربي رويشه نينا سيناس متى زماني ساكان، ولكن فيا المشكل السنفونيه الفرنساويه ورغوصن الربع الالات نسن، يعني اخر لحظة اقترحات ألاباس. يعني علاش اختارينا ألاباس كقطعه تراثيه من العيطه، وكانت في générique ديال المسلسل ديال الصالحة اللي كانت فيه une histoire ديال صالحه، كانت مناضله وكانت يعني كما نقولوا حنايا، وكان المخرج كمال يعني هو اللي اقترح هذه الفكرة. اي نخ في خاصة ان شاء الله تشارك دارونت مزيرتينو لمزيغنينو ثاني نيشان يزلان ان شاء الله المرحوم يزلان قديما نخنت مازيرت لا تتورخ يعني الزيون ادي تشجعهم منزريا يا الوقت يغودا ان شاء الله. وكما غنغنيو يعني لا بالعربية ولا بالشلحه، كما كتعرفوا المغرب واقف على جوج ديال الرجلين، الامازيغية والعربية، حبه من حبه وكره من كره، ولكن هذا ما كينكرش باننا نفرطوا يعني في ثقافتنا كديزامازيغ ولا في هويتنا كامازيغ. وشرف كبير ليا نمثل الاطلس ونمثل خنيفره بالضبط يعني في باريس، ولا تينيخي مازيغ نكول لا كنت تاريخ بزاف بزاف. كما كتعرفوا يعني كنت ديما في اي عمل سواء كان امازيغي او عربي او بالعربية او بشعبي او ريفيه او سوسيه، كتلقى ديما خديجة ككورال، ديما خديجة من وراء الستار. انا ماشي كان كيتفرض عليا يعني comme نغني ك choraliste، ولكن كحبي للكورال يعني بغيت نشبع كما نقولوا الموهبة اللي عندي. ولكن فنان واحد اللي كنت معاه يعني حتى نهار توفى الله يرحمه ولي برحمة الله، وسوف أظل وفيا لمدرسة السي محمد درويشة بحكم الابنة الروحية السي محمد درويشة. وجات الوقيته اللي خديجة تنطلق يعني باسمها ودير مجموعتها، واخا كانت مجموعة عند خديجة ولكن كانت الأسبقية ديما للسي محمد درويشة. بالنسبة للجديد يدير إن شاء الله الجديد سمازيغ السي عبد العزيز سلوطار ستمازيغ دي خديخ كيد مصطفى بورغون ستمازيغ يعني الشعر اقديم نتمازيغ. الا الجديد نتاع عربت single اغنية شبابية عصرية مغربية يعني في اطار جديد شبابي يعني في هذا ال rythme دابا اللي ولا، ولكن ديما تنرجعوا للاصاله، ديما تنرجعوا للتراث، لا كتمازيغ ولا كتعربت. وكنوجه يعني رسالة لاي فنان مغربي كما بغى يكون نوعه يختار الكلام اللائق واللحن اللائق الا بغى يدخل القلوب المغاربة ويدخل القلوب البيوت المغاربة، يعني يختار كلام في المستوى ولحن في المستوى ويكون صوت جميل، كلما هو جميل يطربنا كامل. او ناوريوفين ونوريو فين ما غاسيش ونادي تمون إناسي ناس إناسي ناس نيريخ نيريخ ما يريخ داسي خزمن أوردا يسنقس وردا يسنقس وردا يسنقس زيد صارت هاس جيبي خوان إناسي ناس إناسي ناس نيريخ نيريخ ما يريخ داسي خزمن أيت ما يمنك. ايت ما يمنك، ايت ما يمنك كستاهل نادي ترو. إناس ناس، إناس ناس، نيريخ نيريخ ما يريخ داسي خزمان. إسين غا إسين غا إسين غارق ماضي بعد رويشة نتمون. إناس ناس، إناس ناس، نيريخ نيريخ ما يريخ دا سي خزمان. تنمرتي مزيغن.